الشهيد خالد الطويل الرستن 14/5/2012. ليكو خال من هون، تا واحد من هون. زين زين لتحت، زين لتحت. لحظة شوي، لحظة شوي، اتركوا من هون. لا اله الا الله، لا اله الا الله، والشاهد حبيب الله، الشاهد حبيب الله. لا اله الا الله، لا اله الا الله، والشاهد حبيب الله، والشاهد حبيب الله. لا اله الا الله، لا اله الا الله، والشاهد حبيب الله، والشاهد حبيب الله. تكبير، الله اكبر، تكبير، الله اكبر. عسيفه عسيفه، ميلو ميلو، ايه يا عسيفه عسيفه، خلي وجهه لقبله، حط وجهه على التراب، خده حجيك. ايه على كتفه، نايمه على كتفه خيال، حط له حجره، حط له حجره. ما في رق منها شوي؟ هي هيك قطع ظهره. ايوه ورا كتفه، ورا كتفه. يلا حجي، بده نقل قدام يا شباب، وجهه بده نقل من سرقه ابو حاتم. حط لك ايه، قول يا رب. طوبى لك سوا يا رب، يا رب. إيه. هلا حط لك فك فك كل شيء مربوط، فك كله يا هنا حجي، عندك كل شيء مربوط فكه. لا اسميك يا شباب، اعطونا وحده. هاي قدامك، قدامك، هاي قدامك، اي هاي، اي اي نزل، ايوه بالضبط. خلي خده على التراب، هي كشف وجهه. هو انا بدي اسميك عشان فك كل شيء مربوط فكه. يا خال فك فك عشان قص قص. نفس الشيء، نفس الشيء، نفس الشيء. ها؟ خلي خده على التراب. خلص. بس كشف لي وجهه. ايه. يا كشف لي، ازح لي، كشف لي وجهه. اطلع حجي، اطلع، اطلع. ولا هاتها. هاتها لهون، هاتها كلها. اكشف له وجهه. الله يرحمه. تكبير، الله اكبر، تكبير، الله اكبر، تكبير، الله اكبر. بده على القبلة؟ ايه.